يا سيدي بن سيدك، الليلة باش نحليو بالكريمة بالبشكوتو. ناخذو إيترا حليب عليها 200 غرام سكر مرحي و150 غرام بشكوتو، 50 غرام فستق مرحي، 4 مغارف نشاء و4 مغارف ماء ورد و4 فصوص عظم. نحضروا الكريمة متاعنا، نحطوا نشا في الحليب ونزيدوه العظم والسكر ونحطوها على نار هادية تطيب وحدة وحدة، ودوب ما تخثار نزيدوها من الورد. نمشيو للصحافي متاعنا، نقصو كعبة البشكوت على 4 ونزيدوها من الفوق الكريمة، ومن بعد نزينوها بتشيشة الفستق. وتوا ما قعد لي كان نقول لكم حلي باش تولي.